والله العظيم وحياة المصحف. مثل بسوريا منقول للحرامي حلوف، بيقول إجا الفرج. الظاهر وسيم الأسد نسي هذا المثل، انعمى على قلبه من كتر ما عامل جرايم وفظايع وقصص، مفكر إنه يعني هذا كله حيروح. ما عارف إنه ال social media حافظة الكبيرة والصغيرة وكل كبير وكل طويلة وكل قصيرة، أبدا مو عارف هذا الشيء. مفكر هو رح يغطي يعني بحلفانه والله العظيم، والله العظيم، وبالمصحف الشريف. انت ايمت كنت بتعرف مقام او مصدق او مآمن بالله ولا بالمصحف الشريف؟ لك هدول كانوا معن وموجودين على ساحة خيالك أبدا. هلا وقت اللي مثل بيقولوا وقع الفاس بالراس، تذكرت إنه في الله وفي مصحف شريف وفي، لك حسبي الله ونعم الوكيل فيك وبأمثالك وبكل آل الأسد وبكل مين كان مواليكم وداعمكم. هلا صرتم آمنين ومصدقين إنه في الله. قبل ما كان في الله، كان في بشار الأسد وهو ربكم وهو معبودكم، تمام؟ بس هلا وقت اللي وقعتوا صار في الله وصرتوا تستنجدوا بالله. إيه إن شاء الله الله بياخدكم كلياتكم قشي لفي وبيورجينا فيكم يوم، بس هالقد مو أكتر. لمصلحتك، شو كنت تشتغل؟